صباح الخير عليكم. نهار جديد، رحنا في l'hôtel. هذا وين نضنا، راه 9:30. نهاود لتحت ان شاء الله ندير petit déj. Donc ها هو هذا l'hôtel. صورت لكم شوية تاع cinématique. Petit déj, petit déj. Bon هنا في l'Algérie حاشا كاين ناشف. البيطون ماشي ميلفاي. علي عين الشابة. رحنا في الترام وين ما راني نروح يقول لك حتى تصور. Donc انا كنت تعرفوني مهبول تاع تصاور ونصور، donc قعدوا معايا. حنا رايحين لبرج الكيفان، ما باقيناش بزاف، رحنا باقي لنا arrêt وحده normalement نعودو ونصور لكم. قلت لكم غادي نقلشكم، هيا قلشونا. تخلع بجديد، تخلع بجديد كيما قال لي صديقي. غادي ندير لكم سكيمي، تقولوا حتى الواحد هي عندك هي راح ها هما صحابي نيشان. هبطنا من الترام، راني ماشي réservé في l'hôtel parce que في البرج، في برج كيفان ça dépend ما نصيب ما نصيب، ماشي برج كيفان، كيفان Club، من تما ça dépend نصيب ça dépend ما نصيبش. Donc obligé réserver هنايا، من بعد نعاود نروح la piscine نصور لكم شوية. Bon, واش نزيدو لكم؟ نعطيكم code wifi عندنا. تروحوا دوكا. هاك هذا code wifi. شحال هذه؟ LM minuscule. Les douches هما عندك au fond à gauche و les sanitaires au fond à droite. Bon واش لازم لكم؟ الاخر عندكم la clim، الاخر تاع la clim، ما كاش حاجة. هما دوك نكملهم هذوما. بارك الله فيك. ونتفاهموا بيناتكم على بالي وعطيوني. ماشي مشكل، الله يعطيك الخير عمو. الله يبارك. Bon راني وصلت لكيفان Club. Bon الدخلة ما شاء الله عاملونا bien. كاينه حاجة باش تعرفوها هنا كيفان Club، الدخلة en famille اللي زعما راه جاي وحده غير مش قشيشي. Donc اتهلاو غادي نصور. وصلنا la fin تاع هاد la vidéo. الله غالب، هذا ما قدرت نصور لكم، دعوه مزيره هنا. السلام عليكم.